بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ لا حول ولا قوة الا باللہ ولا منجا من اللہ الا الیہ۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم۔ سبحان اللہ رب العرش العظیم۔ سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش الکریم۔ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ۔ سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک۔ اللہم باسمک اموت واحیا۔ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ یا حی یا قیوم یا حی لا یموت یا حی لا الہ الا انت یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم۔ الحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش الکریم۔ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ لا الہ الا اللہ سبحان الوکیل الکفیل۔ یا وکیل یا کفیل وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ لا حول ولا قوة الا باللہ۔
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك اللهم باسمك أموت وأحيا لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين جزاك الله خير.